السلام عليكم بنات تكونوا كاملين مزيان، تكونوا كاملين بخير وعلى خير. المهم عواشركم مبروكه ورمضان مبارك سعيد ان شاء الله. المهم اليوم بغيت نشارك معكم هاد البريوات، وما راه نفس الحشوه، يعني غنصايب واحد الحشوه بكميه وفيره كما كتشوفوا، كتخرج واحد الكميه مزيانه. البنات هاد البريوات غنحتاجوا فيهم شعريات الشينوا، الشعريه الصينيه، شويه ديال الشامبينيون كحل. هاد الشامبينيون كيتواتى اللوغو ديالو كيجي زوين مع الحوت ومع الفواكه ديال البحر، كيجي بحال حتى هو تيجي فيه ديك النسمه ديال البحر. هنا البنات عندنا الفروي دمار، يعني انا كيعجبوني هادو كوكتيل هكا مخلطين. خديت واحد 4 ديال الساشيات. وهنا عندي هذاك الفيلي ديال البانكا، يعني اي حوت تقدروا تاخذوا حتى الحوت يعني الفيلي ديال الحوت فخي. وهنا البنات عندي واحد شويه ديال الصدر ديال الدجاج. هذا الصدر ديال الدجاج البنات راه كيتشرمل نفس الشرموله ديال الحوت، كيجي لوغو ديالو بحال ديال الحوت. هنا غنحتاجوا في الشرموله التحميره السودانيه، الكمون، لاصوص صوجا، وهذيك لاصوص ديال الحوت راها موجوده البنات، يعني لما كتوفر بلاش. قزبر ومعدنوس والزيتون والبصله مشلطه ولا مشلطه هكا رقيقه، والملحه. شرموله البنات غادي نوجدوها عاديه، وغادي نشرملو بها هاد الحوت كامل اللي عندنا هنا. نبدا بالشعريه ديال الشعريه الصينيه، غادي نديرها يعني في الماء سخون واحد 3 دقائق ونحيدها هي الاولى. يعني البنات هاد البريوات راه كيخرج واحد الكميه كما قلت لكم زوينه، يعني كميه كثيره ديال البريوات، والمذاق بيان سور حتى هو راه كيجي زوين. هنا البنات هاد الشامبينيون غادي نفسكو في شويه ديال الماء طايب، نخليه يعني حتى كيكبر، يعني كيكون هو بحال مكمش، كيطرخى في هذاك الماء سخون. وكما قلت لكم هاد الشامبينيون كيتواتى مزيان مع هادشي، مع الحوت ولا مع الفروي دمار، تيجي فيه داك لوغو ديال البحر. هنا البنات صفيت الشعريه الشينوا ديالي، غادي نصفيها مزيان ونحاول نقطعها من بعد حتى تسقطر مزيان بيان سور عاد باش نقطعها. وهنا غادي ندوز نوجد الشرموله ديالي. هنا البنات عندي قزبر معدنوس والثومه مدقوقين مزيان مع الملحه، نزيد التحميره والسودانيه والكمون. وهنا هاد الشرموله البنات هي اللي غادي نشرمل بها كلشي، هادشي اللي عندي، يعني الحوت، شامبينيون، الشعريات الشينوا، كلشي غادي نشرملو بهاد الشرموله. هنا راني زدت شويه ديال الملحه، قزبر معدنوس الثومه مدقوقين وشرموله ديال الحوت العاديه. هنا البنات شامبينيون بعد ما ترخف راه كيكون هكاك، غادي نقطعو طريفات شويه لانه تيضاعف الحجم ديالو، قطعته شويه. هنا غناخذ الحوت ديالي البنات، الحوت والفروي دمار نحاولوا نصفيوهم مزيان، يعني نسقطروهم حتى ما كيبقاش فيهم داك الثلج باش ما كيطلقوش لينا الماء بزاف ملي كنكونوا كنشحروهم. هنا قطعت هذاك الحوت الفيلي، وهنا نقطع هاد الفروي دمار اللي الحجم ديالهم كبير. أه نقطعهم هكا شويه سميتو باش يجيونا مزيانين في البريوات. اي حاجه بانت ليا كبيره غادي نقص منها. هنا عندنا سيغيمي، الكالامار، كروفيت، كلشي. هاد لي ساشي هكا كيكونوا كيتباعوا فيهم كلشي، هذاك بوزروك، المهم كيكونوا مخلطين. صافي هنا غادي ندوز باش نبدا نشحر البنات. غندير زويتات العود وشويه زيت الروميه، غادي نبدا نشحر المسائل ديالي. غادي نبدا بالبصله نشحرها مزيان، نزيد فيها شويه ديال الشرموله اللي حضرنا مجموعين، وغنشحرها مزيان. من بعد غادي نزيد عليها الشامبينيون يتشحر معاها. غادي ندير واحد المعلقه كما شفتوا ديال الشرموله اللي حضرت. والشامبينيون البنات اللي تقدروا تستعملوا الشامبينيون الابيض الا ما كانش متوفر لكم، هذا غير هو هذا راه كيجي رائع مع النسمه ديال الحوت، كيجي غزال، كيجي احسن من الاخر الابيض. صافي هنا غنزيد الشامبينيون على ديك البصله والشرموله ديالنا، راه كيدبل من بعد ما كيبقاش الحجم ديالو هكا.
صافي نتسناو عليهم تيتشحروا شويه مزيان ونحيدوهم ونبداو تاني نوجد نشرملو هذوك الحوت والدجاج اللي عندنا. هنا من بعد ما تشحروا لينا غنديروهم في واحد لابول هكا، في واحد ولا قصعه ولا المهم شي بلاصه كبيره هكا فاش غادي نخلطوا كلشي. غنبداو دابا اللي شحرناها غادي نحيدوها نزيدوها عليها. هنا البنات كما شفتوا درت شويه ديال الشرموله تاني اللي وجدنا، نزيد عليها شويه ديال لاصوص الصوجا والفروي دمير. صافي هنا كما قلت لكم راني صفيتهم مزيان وعاد باش نديرهم يتشحروا باش ما يطلقوش لينا الماء. صافي غير يتشحروا شويه، هما ما كياخذوش الوقت بزاف في الطياب، راه دغيا تيطيبوا. اما كما قلت لكم كنأكد لكم عليها انهم خصهم يتسقطروا مزيان باش ما يطلقوناش الماء في هذيك لاصوص، لحقاش لا طلقوا الماء غادي ياخذوا وقت بزاف باش ينشفوا وما غاديش يبقاو زوينين، يعني حتى في الماكله ديالهم كيقصاحوا. يعني نحاولوا نصفيهم مزيان. عاوتاني نفس العمليه البنات غنديروها بالنسبه للحوت والدجاج اللي بقى لينا. غادي نديرو شرموله تاني واحد المعلقه وشويه زيت العود، وغادي نزيد نشحرو حاجه بحاجه. يعني حتى هاد الفيلي ديال الحوت راه كيجي زوين مع هكا مع البريوات ولا مع العمارات هكا، وما كياخذش وقت بزاف دي حتى هو ديال الطياب دغيا، يعني هي واحد 5 دقائق هكاك راه كيكون طاب. نشحروه مزيان، نحاولوا ما نفرتوش باش يبقى قابض شويه راسو. نشحروه هكا ونزيدوه عاوتاني على الخليط. صافي البنات على هذا الشكل هذا حتى هو غادي نزيدوه على على داكشي اللي شحرنا كامل. صافي هنا بقى ليا صدر ديال الدجاج البنات. صدر ديال الدجاج راه ملي كديري ليه هاد الشرموله مع لاصوص الصوجا ومع ديك لاصوص ديال المهم البنات هذيك لاصوص راه متوفره في جميع زعما المحلات، كتلقاوها يعني تنسم لينا هاد الحوت هاد البسطيله كتنسمها مزيان. كتعطي داك اللوغو ديال البحر. هنا الدجاج كما قلت لكم ملي كتشرملوه هكا راه كيجيك بحال الحوت، يعني كيجي ما كاينش فرق، يعني ما تفرقوش بينه وبين الحوت، كيجي فيه النسمه ديال الحوت. صافي هو اخر حاجه هنا غادي نزيدها، ومن بعد غتبقى ليا الشعريه ديال الصينيه. المهم هي لاصوص الصوجا اللي مهمه، لاصوص الاخرى الا ما كانتش مصفره بلاش، لاصوص الصوجا هي اللي مهمه خصها تكون في هاد العمار. هنا غادي نخلطوا هادشي مزيان وغادي نزيدوا عليه الشعريه الصينيه حتى هي نشرملوها شويه وغادي نزيدوها عليه. يعني كما شفتوا البنات راعي هكا راه تبارك الله الكميه ديالها يعني معقوله، وعاد غادي نزيدوا عليه الشعريه من بعد. المهم انا هنا هاد الشعريه راه ما درتهاش كامله، حاولت ندير ونشوف حتى هي غادي نديروا لها نفس العمليه، غادي نديروا لها شويه ديال الزويته وهذيك الشرموله اللي وجدنا في الاول، وغادي نبداو نشحروها. سمحوا لي البنات، ولاصوص الصوجا حتى هي غادي نزيدوا منها شويه. صافي هنا من بعد ما شحرنا الشعريه الصينيه كامله اللي عندنا، شحرتها مزيان مع ديك شرموله ولاصوص الصوجا، وغادي نزيدها على الخليط اللي وجدنا كامل، وشويه ديال الزيتون مقطع هكا، شويه ديال الفرomاج محكوك هكا نزيدوه حتى هو كينسم لينا الحشوه. صافي البنات غادي نخلطوا هاد الحشوه مزيان حتى كتنسجم لينا مع بعضياتها. وانا هنا راني زدت شويه ديال لاصوص صوجا من فوق وشويه ديال هذيك لاصوص
هاد البنات هاد لاصوص بحال اللي كتعطي حتى الحرورة شوية. صافي البنات هنايا من بعد ما خلطت هذيك الحشوة كاملة اللي عندي على هاد الشكل هذا، غادي نبدا نعمر القنيطات ديالي والبريوات. المهم كما شفتوا راه كتخرج كمية زوينة، يعني تتخرج كمية وفيرة ديال. صافي هنا غادي نخليكم البنات مع الطريقه ديال التعمار ديال البريوات وديال القنينطات. كنقول لكم واش راكم مبروكه، ونتمنى تجربوا هاد البريوات هاد الحشوه يعني، وتردوا عليا في لي كومونتير، وفرجه ممتعه.